مساء الخير يا جماعة. أتمنى أنتوا كلكم بخير. والنهاردة it's the beginning of talks about urinary tract radiology في how to image the urinary tract. خلاص ازاي نimage الكيدنيز واليورترز والبلادر والكلام ده. النهارده أنا هتكلم على الكونتراست اللي هو إشعاع بالصبغة والسي تي using x-rays يعني النهارده. خلاص ففي الاكس رايز الريجولار راديشن في حاجتين two main things I will discuss النهارده. في الconventional studies تشمل ايه؟ الميتوريتنج سيستوريوريثروجرام والاي في بي والنفروستروجرام. ده اكتر ثلاث حاجات في الاكس راي. في حاجتين بنستعمل الراديشن في الايمجنج بتاع اليورينري تراكت. خلاص الكونفنشنال ستاديز ده الميتوريتنج سيستوريوريثروجرام اي في بي ونفروستروجرام. خلاص دول اكتر ثلاثه بيجي كشغل. خلاص وفي بقى سي تي، في انواع بقى بتاع السي تي، يعني في بلفي ابدومينال العادي ده الابو صبغه اللي بنعملها، وفي بقى حاجات جديده سي تي يو بي، سي تي يو بي ويوروجرام. اوكي دلوقتي بقى the first thing اول حاجه هتكلم عليها الميتوريتنج سيستوريوريثروجرام. ده شغله كتير جدا. It provides both anatomical على اساس احنا بنحط الصبغه جوه في البلادر وبنحقن فبنشوف الاناتومي وبنشوف الفانكشن. ليه؟ العيان بيعمل ميتوريشن فبنشوف هل في ميتوريشن وكومبليتلي evacuate ولا half evacuate ولا نظامه ايه. خلاص ده gold standard for reflux. Vesico-ureteric reflux cannot be diagnosed without الفحص ده. اليوريثرا ما فيش imaging تاني تقدر directly to see the urethra except avoiding cysto-urethrogram. خلاص بس مشكلته it's invasive. بنركب قسطرة وبرضه it has radiation. فالكلمة دي هيتكرر كتير. ALARA as low as reasonably achievable معناها ايه؟ معناها نصور نقل الصور quickly بأقل dosage. اوكي الانديكيشنز عامة اي حاجة فيها هيدرو يوترو نفروسس، يعني ايه؟ البلفس واليورترز دايليتد لازم يعمل ايه؟ لازم يعمل الفحص ده. في recurrent UTIs urinary tract infections لازم يعملها. خلاص congenital abnormalities حاجات في السباينال كورد injuries وكلام ده dysfunctional voiding بنعملها. الانكونتيننس خلاص bladder outlet obstruction حاجات تانية trauma حاجات كتير. pre-procedure قبل الفحص بنطلب ايه؟ لازم يكون full history examination. ولو عمل الفحص قبل كده انا بصراحة انا ما شفتش allergy من intra vesical كده، بس لازم نسأل. اوكي urine analysis قبليها. كنا بنعمل urine analysis قبليها بس احنا دلوقتي بطلنا. ليه؟ احنا بندي short course of antibiotics قبل البروسيجر to cover urinary system ضد الانفكشن. دي مهمة جدا. ليه؟ ممكن لو القسطرة ما ركبتش في aseptic conditions نعمل urinary tract infection. العيان عنده مشاكل فممكن عنده infection. اوكي فلازم نعمل كده. اوكي ده احنا وبطلنا urine analysis. sedation انا ما شفتش عندنا في الدمرداش نعمل تخدير. خلاص انا عمري ما شفت عيان اعمل كده. بالهداوه ونسيس الاطفال بنعمل. recurrent UTI كان في اقوال يقول لو العيان عنده في الانفكشن ناو ما نعملوش. لا ده لما I read up about this it does not affect the results. اوكي لازم حاجه we have to calculate beforehand البلادر volume قد ايه. اوكي ليه؟ عشان احنا we will infuse contrast
وهنكومنت على bladder volume. you have to know الافريج بتاع how much is the normal. خلاص. في less than 2 years ممكن تعملها ب-kg أو تعملها ب-age، أو more than 2 years age times 2 plus 30 عشان الملي، وover 14 نحسبه زي adult. خلاص. ده مهم. اوكي. عشان ليه؟ في filling phase وmicturating phase لما بنعمل الفحص لازم الطفل يفضي ايه؟ القسطره، يا يفضيه في التويلت قبل ما يخش، يا لما نركب القسطره بنفضي الكاتريزيشن. خلاص. وبعدين نعمل drip infusion للكونتراست. طب which contrast should we use؟ خلاص. high osmolar ولا low osmolar؟ الهاي osmolar we can use either، بس الهاي osmolar بتدي contrast احسن. ف you use less contrast, you can dilute it more وتدي صور اوضح. خلاص. وبنعلقه الدريب 1 meter above the bed. خلاص. وبعدين بنكالكوليت، قلنا البلادر فوليوم مثلا 50 سي سي، بناد اكسترا ليه؟ عشان افرض عنده ريفلكس، الريفلكس ده هياخد. خلاص. فده مش البلادر فوليوم this is مش definite, it's a range. خلاص. وبنبطل الفحص امتى؟ لما الدريب يقف. اوكي. image is taken. بناخد هومو early filling of the bladder about ربع او ثلث مليان. اوكي. full bladder. لما البلادر دريب بيبطل بنعمل AP و lateral view وبوث obliques. ليه؟ for imaging what؟ for imaging الدخلة الانسرشن of the ureter في البلادر. That's why we do the obliques. ده مهم في حالات مهمة جدا. micturating film في البنات بيكون AP وفي البويز oblique. ليه oblique في البويز؟ عشان نبين complete length بتاع اليوريثرا. اليوريثرا في البويز طويلة، فلو عملناها AP زي البنات مش هنشوفه كويس. اوكي. هنعمل بوست فويد، فهنمشي الميكتوريتنج فيلم هنصوره تحت سكرين ونشوف البلادر فويدز ولا لا. اوكي. وبعدين لو في associated hydro-reflux vesico-uteric reflux 4th or 5th degree بناخد delayed film. بعد يعني ايه delayed film؟ يعمل void وبعديها بالساعة وساعتين plus or minus ساعتين to see if there's any secondary mechanical obstruction للcontrast within reflux within the dilated hydroureter. خلاص. دلوقتي لو شفنا reflux during the study we have to stop, see how at what volume. نكتب على الفيلم reflux 30 سنتي reflux 40 سنتي ونكتب على الفيلم وبعدين نكمل الفحص. دي مهمة جدا جدا جدا. voiding phase. دلوقتي احنا صورنا كل الافلام هنبدأ في الميكتوريشن. دلوقتي في papers بره بيقولوا you should do several fillings، يعني نفل ويعمل ميكتوريشن وفيلم twice or 3 times. احنا بصراحة مش بنعمل كده cost wise و study wise وكلام ده. فهم they have less patients. احنا كل يوم we can do 15 or more patients، فمش هينفع. بس voiding phase احنا بنخلي العيان دلوقتي it's filled micturate on the table. اوكي. لو هو صغير 2 3 سنين كده بيرفضوا، فاحنا بنسياسه بنخليه يعمل micturation. خلاص. ف should the bladder be filled several times? It should. بس does it excessively يعني does it miss many cases? It misses only like 30 or 40% of the cases. خلاص. فلو في it misses ectopic insertion of the ureters وحاجات زي كده this is not common. لو pediatric surgery حاسس في حاجة زي كده we will do it specifically but we don't do it routinely. okay. should ascending films بنعمل ascending films امتى؟ لو the patient cannot micturate usually post trauma حاجة في الانterior أو penile urethra usually trauma fracture motor car accident وfracture وده بيعمل مشاكل. okay.
That's the only time we do ascending films. Other than that, we will never do ascending films. Okay? لما بنعمل assessment, what should we look for? دي مهمة جدا. أنا بعمل الأسسمنت ليه؟ You have to look at spine و pelvic bones. Pelvic bones مثلا لو في old fracture يقولك لأن عنده عشان كده اليوريثرا شكله وحش وعنده abnormal بتاع. السباين لو عنده neurological disease spina bifida ممكن مش بيفضي كويس عشان كده عنده Crispus tree bladder وحاجات زي كده. calculi برضو في البلين x-ray we have to look for foreign bodies calcifications و calculi. لازم نبص على البلادر contour location capacity و any residual volume. بيعمل micturition فيه بيسيب شوية ولا لا. خلاص. reflux insertion of the ureters كل الكلام ده reflux شكله ايه starts when and it reaches how high. خلاص. اليوريثرا we have to image it all. okay. وبعدين لو في فيستيلا ولا حاجة ساعات في فيستيلا. خلاص. أو extravasation. خلاص. ده الريبورت اللي احنا بنعملها. You have to comment on the bones, calcification, soft tissue اللي قلنا urinary bladder. Early filling of the urinary bladder اللي هو فيلم اللي filled a quarter or a third. ها؟ ده urethrocoel. ليه احنا بنقول fill the bladder a little؟ لما we fill the bladder too much ما يبانش. خلاص بتغطى. خلاص. ف that's why the bladder has to be least filled. okay. الكونتور الكاباسيتي خلاص. المفروض الكاباسيتي نكتب full bladder على كم cc. It took 50 cc's في النيوبورنز. It took 20. ساعات في النيوبورنز 20 40. Adult it took old kids 16. It took 600 cc. لازم نكتب reflux. When did it start? At how many cc infusion? It started at 10 cc. It started at 50 cc. خلاص. It causes significant hydrouterine nephrosis ولا لا. خلاص. ده ليه when they do follow up, if the reflux starts today at 10 cc, but in a year's time it starts at 50 cc, then without the hydrouterine nephrosis increasing, that they won't interfere. Okay. Urethra micturition film shows normal urethra وpost void بيفضي ولا لا. اوكي. ده طفل كبير شويه خلاص 6 سنين recurrent UTI and loin pain اهو. ده اللي هي بلادر فاضي شويه. ليه؟ لو في filling defect rounded filling defect هنا او هنا هيبان بتاع الانسرشن of the ureters هنا uterocoels. اوكي. هنا full bladder 300 شكلها كويس. bladder is regular rounded walls. This is full enough. It's tense. خلاص. تقدر ترسمه بصباعك. دايما بقول للنواب لازم ترسمه بصباعك. خلاص. الاباليك دول oblique right and left oblique عشان البلادرز ureters inserted here. اوكي. وتعمل micturating اهو. الله يشتغل اهو. خلاص. But في الريبورت you have to say spontaneous ولا لا. Did they micturate by themselves ولا لا? Or do they continue? عشان if they're full bladder it's very difficult to stop and start micturation. خلاص. والpost void هي هنا فضت كله. Okay. Okay. IVP or IVU it's the same thing. ده زمان كان كل العيانين بيعملوا IVP. دلوقتي كل فين وفين بيجي في البيدياتريك ديبارتمنت. انا مش بتكلم في الكبار، في البيدياتريكس. اوكي. كل فين وفين بنعملها مثلا 1 أو 2 في الشهر. اوكي. why it's replaced by CT MRI وبرضو ايزوتوب برضو can be do it. يعني a combination of the thing. خلاص. هي it's usually used for ureters obstruction. ليه؟ وبرضه بيجيب an idea about الفانكشن. خلاص. بس الايزوتوب is more accurate عشان بتعمل specific function وحاجات زي كده.
والureters you can see if there's dilatation, you can see MR. You don't need radiation, but you may need sedation. خلاص IVP you don't need it. خلاص. Now the only reason to do an IVP if a CT أو proper CT أو proper أو MR is not available. يعني كل ده البوست تروماتيك والبيشنت انستيبل فبيحنوه على ترابيزه العمليات، وفي العمليات عندهم ايمج بيصوروا في العمليات يبصوا عليه. خلاص. Now with the new scanners of CT they don't need to do this. يعني فهو يعني بطلت يعني. اوكي لازم برضه في البريبريشن beforehand you have to ask about allergy ولو عملت الفحص قبل كده. اوكي لازم اي حاله فيها radiation لازم في قبلها سونار. أنا بزعل لما بيطلبوا حاجة من غير ما يعملوا ultrasound. Ultrasound is the best thing to image kidneys and the urinary tract في children. Okay? you cannot do anything without an ultrasound. Okay? طبعا we need serum creatinine كريات عشان إيه we inject. Okay? Fasting they should be fasting عشان لما بياكلوا they vomit بس مش قوي في الأطفال. خلاص. Do you need to reduce gaseous distension وavoid foods وفاستنج؟ No. ليه؟ الأطفال الصغيرة بيقولك ما تاكلش لبن. طب هيرضعوا إيه؟ قبلها بكام يوم. خلاص. وبعدين لو طفل جعان بيعيط فلما بيعيط بيبلع هواء it makes things worse. it's better to يرضع لبن وخلاص ونصوره prone. ولما نصوره prone it gases decrease. Okay? عشان IV we have to use a smaller non-ionic. Okay? زي ultravist وكده. والدوز 1 milligram per kg و 300 concentration. Okay? What do we take? You take a plain film beforehand نبص على stones or bony abnormalities. خلاص؟ stones أكتر مش كتير في الأطفال. Maybe in older children, بس younger ones لا. ناخد immediate film لا. اوكي ده عشان نشوف النفروجرام. خلاص. for renal outline زمان to detect any masses. دلوقتي عندنا ultrasound. خلاص. بقى ناخده بقى 5 10 15 30 كده. you tailor make it مثل الأطفال. you don't have to do all this. you can do 5 and 10 و full bladder و post void وخلاص. it can be done in 4 or 5 images. مش لازم كل ده. ليه؟ عشان ألارا. Okay? Are prone films useful? Yes, they're very useful. ليه؟ عشان the patient لما بينام على بطنه الجاسس بيتحرك على الجناب the kidneys are more central usually the images improve. خلاص؟ compression usually we don't use the compression وفي صغيرين خالص هتربط بطنه ازاي؟ ده هو ملوش بطن هو عبارة عن بطن. خلاص؟ it's difficult maybe in older ones. اوكي؟ ده برضو واحد كبير اكبر شوية برضو نبص في سباينا بيفتا في اي حاجة في اي فحص we have to check any stones هي الكدنيز اهو باينين اهو. خلاص؟ ده 0 minutes اهو الكدنيز نورت اهي النفروجرام اهو باين. خلاص في جاسس بسيط. خلاص هنا بقى باينين. اوكي وفي حبه يورتر باينه هنا وفي حبه كونتراست بدا يبان هنا وده برضو البلفس بانت. اوكي هنا بقى على 10 دقايق بانت احسن. اوكي ده يعتبر خلصت. انا بالنسبه لي ده يعتبر خلصت. ليه؟ اليورتر كلها visualized even though you don't need to see it. just that I don't see it. If I don't see it does not mean it's abnormal. If I always see it that means it's abnormal. واخدين بالكم؟ ده ليه؟ أنا عارفة ما فيش مشكلة في اليورتر ده ليه؟ عشان there's preserved cupping هنا. لو في obstruction هنا في اليورتر ده كان عملت proximal dilatation. هنا ما فيش. خلاص؟ هنا بقى بتقول ده شكله غريب ومش عارفة إيه واليورتر مش باينة والكلام ده. ده في an element of malrotation وغالبا ده extrarenal pelvis فعشان كده فيها مشكلة.
ده المشكلة، مش عشان obstruction، عشان هنا هو لو حضراتكم شايفين في preserved cupping خلاص، بس هي معوجة شوية خلاص. وبعدين how can I make sure دي فديت مع دي similar type. لو دي في obstruction الcontrast will there be delayed في الاكسكريشن will hold it up في الحتة دي. مفيش، الاثنين زي بعض. ده الفول بلادر على ساعة ونص اوكي، وبناخد كله على كبير احسن. نفروستوجرام ده احيانا بتيجي خلاص، ده بيجي usually في obstruction في اليورتر بيركبوا نفروستومي ليه؟ to relieve the pressure. الانترفنشنال جروب بيركبوا النفروستومي خلاص. في النفروستومي بتخلي الكدني تاخد نفسها، there's no اليورين مش عليه سداها خلاص اوكي. usually في الأطفال عندنا PUJ obstruction خلاص. في الكبار usually two stones أو infection، بس إحنا most commonly PUJ obstruction خلاص. وبرضه post operative evaluation after surgery بتاع إيه؟ pyeloplasty بتاع PUJ أوكي. you always have to do it drip infusion. ليه؟ والcontrast برضه dilute. ليه؟ أولاً الكدني filters urine under low pressure مش under high pressure. فلو احنا بنحقن under high pressure هنقول الدنيا سالكة، بس هي الدنيا سالكة عشان احنا بنحقن under pressure. the kidney doesn't. فعايزين تخليه as physiological as possible، فبنعمل drip infusion. وبعدين لو ده recent surgery to relieve ال PUJ obstruction وفي sutures وكده وانت حقنت under pressure، ممكن suture يتقطع والعملية تبوظ وهيكون في مشكلة اوكي. but that's why it has to be in بتاع خلاص. احيانا it's common يعني مش uncommon في bilateral nephrostomies وعايزين to evaluate both. usually we do in both مش الاثنين مع بعض، one in each one separate on each separate days اوكي. او كده ليه؟ عشان لو في any hold up، لو انا حقنت من الاثنين مع بعض انا هعرف مين نزلت للبلادر ولا لا، مين اللي فدي الاول. طب لو في hold up ولا ايه، ف it's just as easy. وبعدين ما تنسوش اي x-rays that we do other people are looking at our work. They might not be as knowledgeable about x-ray. فهم ممكن لازم نخلي الشغل بتاعنا precise دقيق عشان أي حد يبص على الأفلام يفهم إحنا عملنا إيه. أوكي؟ فبلاين فيلم نشوف أي stones or any other abnormalities. خلاص؟ بعدين بتشوف ساعات أول ما تركب والقسطرة تفتح وتخش في النفروستوجرام ينور البلادر، ده كويس جدا. خلاص؟ ده it's very good. If there's any hold up برضو ممكن تعمل 5 10 15 كده زي الاي في بي. You don't have to do it all. خلاص. لو لقينا بعد نص ساعة الدنيا واقفة نقف، بعد ساعة لقينا الدنيا واقفة مش لازم نكمل، عشان if the kidney did not empty all the contrast بتاع 1 hour مش هتفرق ساعتين 4 6 8 ما في significant obstruction. خلاص. فلازم نشوف when it appears in bladder، ولازم نشوف when it completely empties from pelvis والureter. اوكي. وبرضو الالارا take as minimum اقل صور اللي ممكن ناخده. اوكي. اهو ده هي النفروستوجرام رابطينه على بطنه فعلى ما فكينا هنا هو عند right side. خلاص. حتى الكدني باينه كبيره هنا، السوفت تيشو شادو هنا. حققنا بانت اهو significant dilatation وواقفه بعد 5 دقايق واقفه و there's nothing in the bladder. معناها ايه؟ there's complete obstruction هنا، severe obstruction. خلاص. وقفنا 10 minutes برضو مفيش، شبه مفيش. خلاص. وبعدين صوروا بعد 180 minutes مفيش. خلاص. فك البتاع الدنيا there's complete obstruction. There's no need to continue. Okay. CT دلوقتي has revolutionized the imaging
في اليورينري تراك او في ايمجنج عامه. ليه؟ السي تي بالذات المالتي ديتكتور سي تي gives very good images very quick و ممكن البيبي من غير تخدير، مش زي الام ار gives good images بس اللي بيقعد وقت كتير، لا ده في ثواني كده وتصور. ساعات الاهالي العيانين بيقولوا ده احنا خلصنا، لما نخش نقول لهم خلاص احنا خلصنا they don't believe خلاص. خلاص و it has stopped a lot of other images خلاص. و it has changed، يعني الاي في بي بطلت عشان السي تي خلاص. الكي يو بي البلين كي يو بي شبه بطلت خلاص. good anatomical resolution, fast imaging times, avoid sedation خلاص. ده is حاجة optimum للأطفال خلاص. you can do less than 1 millimeter. عشان ليه؟ في الأطفال الصغيرة النيو بورنز 1 مليمتر بتفرق، الادلت ممكن ما تفرقش قوي بس في الصغير خالص you can adjust it. وبعدين في برضه في الماشينز في بري لو دوس وحاجات تدوس على الزرار it's already pre-calculated للأطفال. بنعمل لو دوس وحاجات معينة اوكي. ف you don't have to rely on the technician as much as في الكونترست لازم اللي بيعمل الميكتوريتنج الاي في بي كل ده الفني والنايب او المدرس مساعد او انا whoever's in the room في الفحص لازم يركز. ده it's easy. وبعدين في different planes و 3D projection وكل حاجه يعني major improvements of the CT خلاص. حتى الانجيو شبه بطلت تعمل CT وخلاص اوكي. هي من intravenous contrast there's different phases خلاص. according to these different phases you make your study. مثلا الارتيريال phase خلاص. الارتيريال phase خلاص ده طبعا في injector دلوقتي when it's connected to the machine. فكل حاجه مش زي زمان احنا كنا بنحقن مانيوال. يعني انا كبيره شويه وانا صغيره كنا احنا المانيوال انجكتورز يعني كنا من جوه بنحقن خلاص. ده الارتريز to see the arterial phase to see the arteries خلاص. وايه اني بيشو الرينا كورتكس الكورتيكو ميدالري فيس ده برضو after 30 or 40 seconds ده خلاص. ده بيشوف الكورتكس بتاع الكدني خلاص. فممكن تشوف الفيسلز ماسس سيست انفكشن كل ده كويس في ده. النفروجينيك ده بقى ده ديليد خلاص. فده البارنكايم خلاص. وايه ده just before الاكسكريشن. والاكسكريتوري فيز ده ديليد. ده زي الاي في بي ده بيدي نفس المناظر بتاع الاي في بي 5 to 15 minutes later اوكي. فده ده كويس قوي. ف it depends what are you looking for. انتوا احنا شاكين في renal artery stenosis نعمل arterial phase. عايزين مثلا في حاجات تانية we want excretory phase فنعمل ده. ممكن تعمل pre-contrast حاجات زي كده post-contrast على حسب بقى. في الأطفال ساعات بتقولك إيه تعمل إيه pre-contrast و post-contrast. usually في ناس بيقولوا you can do it or you can't do it خلاص. في بقى different kinds of CTs. في CT pelvic abdominal CT خلاص والكونتراست ده العادي خلاص. في بقى حاجات specific بقى للايه urinary system. CT UB خلاص. ده non contrast. ده المسالك بيعملها بدل الكي يو بي بيعمل ده خلاص. يخش على جهاز ثواني ويطلع خلاص. بس دي ALARA. This is against our ALARA. بس it's becoming now with the newer machines lower radiation ممكن نعملها خلاص. و they have
mostly دكاترة المسالك مش جراحة أطفال بيبعتوا لده. أوكي CT urogram. أوكي ده اللي هو إيه completely replace ال IVP اللي هي فيها excretion. خلاص unenhanced nephrogenic and delayed scans ده زي ال IVP اللي هو إيه البلين والimmediate والكدني بتفرز. أوكي CT cystogram that is usually aid to evaluate the bladder. You can use it with contrast in the bladder or without contrast in the bladder. ده usually في trauma. ده بقى في النبطشية بقى الحاجات كتير. خلاص catheter is inserted, bladder is filled. Okay. أتمنى ده evaluation after motor car accident with multiple A fractures. اوكي شايفين اهو الكدنيز اهو. خلاص هننزل هنا مفيش هي الاورطه مفيش كونتراست اهي. في فراكشر هنا بتاع الياك بون اهو شاترنج. هي بلادر بدأ هنا والقسطره جواها شكلها كله كويس كله it was a clean line around. هنا في كونتراست برضو هنبص على نفس المناظر اهي. احنا عند الكدنيز اهو كونتراست مش في الاورطه لا ده كونتراست تحت في البلادر. اوكي اهي بلادر نورت. You look at the wall is there any extravasation اي حاجه. ده اوكي برضو ده في الدبل جي inserted after surgery عايزين يطمنوا. دلوقتي المسالك بدأ يعمل كده دلوقتي مش جراحة أطفال. برضو ده without contrasts. ده الثانية. خلاص هم كان ممكن يعملوها ultrasound بس ساعات they like to see it themselves. اهو ده تيوب ده راديو اوبيك عشان ده حاجة ايه صناعي. اوكي مش سبب نازل في اليورتر. الفيديو مش قوي معلش. اهو نازلة تحت لغاية تحت اهو اهي دخلت في البلادر اهي. اوكي وده الركتم ورا. ماشي برضو ده كام فيلم اللي هو ايه تراما وفي بيريرينال وبعدين عملنا كورونال ايمجز MIP وشفنا ايه الحاجة. Now with the 3D وحاجات زي كده with different images coronal وsagittal وكولو واكسيال you can see it in multiple planes. فدي مهمة جدا بالذات في الاكستنشن في التيومرز في كل حاجة. خلاص حتى هنا في الالتراساوند انت شايفه وتقدر تقيسه بس when you see it like this gives a different meaning خالص. خلاص وشكرا.